يلا نخزن حبة خضار مع بعض لرمضان ان شاء الله وغير رمضان. هتجيبي حبة بسلة كده، اغسليهم وفصصيهم. انا جبت 4 كيلو من البسلة، عليهم كيلو من الجزر. طبعا فصصت البسلة وغسلتها وقطعت الجزر وغسلته وقلبتهم الاتنين على بعض. وعلى فكرة احلى وقت لتخزين الخضار هو وقت الشتاء. خضار الشتاء بيبقى حلو قوي وبيبقى رخيص كمان، وهينفعك. الحاجات دي هتنفعك جدا في الفريزر. وجهزي اكياس التلاجة وحطي بقى المقدار اللي يكفي اسرتك، وافردي كده الكيس وخليه مفرود، ما تخليهوش كده مكلكع او مكبب عشان ما ياخدش معاكي مكان في الفريزر. وكيسي على قد وجبتك. بعد كده هندخل على السبانخ. السبانخ دلوقتي حلوة جدا ورخيصة. انا جايبة الكيلو ب5 جنيه. هتغسليها كويس وهي سليمة زي ما هي، وبعد كده بتيجي قطعيها وهاتي معاها شبت، وهاتي الكزبرة برضه هتغسليهم وتقطعيهم وضيفيهم عليها، علشان لما تيجي تطلعي الكيس بتاعك يبقى فيه الخضرة بتاعته مع السبانخ تستخدميه على طول. وابتدي كيسي برضو على قد الوجبة بتاعتك. البسلة والسبانخ بيتشالوا خضر زي ما هما، والشبت والبقدونس والكزبرة كل الورقيات بتتشال خضرة زي ما هي، يا دوبك مغسولة بس ومتصفية من المية بتاعتها، وتكيسيها وتشيليها. وعلى فكرة الملوخية برضو نفس الحكاية، كل الورقيات بتتشال خضرة زي ما هي. بعد كده جبت بقى شوية فاصوليا، دول 4 كيلو من الفاصوليا. هضيف عليهم نص مغرفة من السمنة أو زيت، وهقلبهم على النار. هشوحهم حوالي 5 دقايق بس عشان تفضل خضرة كده زي ما هي. النار ما تلحقش تأثر عليها، وتطلعي الكيس تلاقيه أخضر كده يفتح النفس زي ما هو. وابتدي برضو كيسي على قد الوجبة بتاعتك. وما تنسيش ان لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك والشير.